أولاده، ماذا كان له من الأولاد والأزواج؟ كان له 3 زوجات، وولد له 6 أولاد منهن. كان له 6 من الولد: عبد الله وأسماء. عبد الله وأسماء رضي الله عنهما كانت أمهما تسمى قتيلة، وكان له عبد الرحمن وعائشة أم المؤمنين رضي الله عنها، وأمهما أم رومان. وكان له محمد، وكان أمه اسمها أسماء بنت عميس. وكان له زوجة رابعة ونسيت أن أذكرها، كانت حبيبة بنت خارجة، ولدت له أم كلثوم. فإذا أولاده عبد الله وأسماء وعبد الرحمن وعائشة ومحمد وأم كلثوم، هذا بالنسبة أولاده. وأما زوجاته ف4: قتيلة وأم رومان وأسماء بنت عميس وحبيبة بنت خارجة بنت زيد. كان أبو بكر رضي الله عنه لما هاجر إلى المدينة نزل عند خارجة فتزوج ابنته، هذا سبب تزوجه منها.